اهلا وسهلا بالكم فيديوهات ديالي، كي دايرين؟ كلكم بخير، كلكم هذا فيديو جديد. اليوم البنات اول تبحيره ديالي مع الزوج ديالي. عرفتي شحال ما مني جينا ما بصراحه انا ما كنتبحرش معاهم، لان اول حاجه دايره بروتين تعرفوا انا ما عنديش مع البحر. الناس اللي عارفيني ما عنديش مع البحر. وقال لك ياسين والو تعرفي دخلي ما تغسليش ما تغسليش راسك. كي كنقول له انا راه ما غنعومش، ولكن كيقول لي ضروري تعومي. لكن صافي هذا هو السيد اللي تيكري لينا. قال تاكلتي لي فابور باش نعطيك مرتك، خصك تعطيني يومين فابور. شحال المتبعين؟ الا كنتي تعطيني يومين فابور المتبعين عطيهم. صافي جيب شي 10 الناس صافي جوج الناس عنده 10 ديال الناس غادي يعطيني قال لك فابور. هات هاي ماما كتقول لي كتقول لي لا لا ماما دير لك ما تشريش بغات ماما فابور. واش صاحبي الله لا يعطيك فابور، خدري لي يجي 100 واحد الرير ما يعقل. ولكن صراحه ودراهي فين هنا وحق الله لا العظيم عمر هذا لا عمر اللي مطر. وديجا عندهم والاحترام بالنسبه لي عندهم، والتفرق. لان هانتوما هاد الدار ديالو قدام البحر، غير هادو وموراها البحر، ما عندك يعني قابل بزاف البحر، يعني غير تدخل من هنا كتلقاي البحر. كيعجبوك الاحترام. كيحترموا صراحه هنايا. ايوا صافي الا بغيتو تجيو هنا مرحبا بكم عند السيد هذا. ديجا خليت لكم المرتور، ما خليت لكم عشان المرتور في صندوق الوسط بغات تكري ولا شي حاجه. ماشينا اختي ماما واحد خيتي طلعت لها الدم، قالت لي عندك، قالت لي دابا اختي ما تصورينيش انا ما كنصورها كاع. قلت لها ما بنيتي ما كنصورها. ماما اش قلتي لها؟ اش قلتي لها ماما؟ اش قلتي لها انتيا؟ لا انت قلتي لها قولي لها اللونجلي ماما، انت كنا الفرنسي قولي لها اللونجلي. دويت معنا بالعربيه. تسمع بالعربيه يلا موتي العربيه ديريكت. ديري لنا لابسه يقوي من جو. شوفي لابسه عليها الكسوه كاع. يلا يلا يا فقهي ميجا بابا ضربك كسوه. اما ياسين ضرب لي النضر الغيب والحاضر. احنا ما صلنا. اخويا طوموبيلتي هذه ديك الساعه جبت طوموبيلتك. تحيه نضاليه على الناس. وياه ولكن حيت حنا ما وصلناهاش. ديما كنركبوا في الطوموبيله سخونه. فين غنمشيو اليوم؟ هذا خاطر الناس اللي كيبغيونا وفي خاطر الناس هما اللي ما كيبغيوناش، الله يهديهم علينا. فين غدينا ياسين؟ فين غنمشيو؟ فين؟ اطلع وانت فين غنمشيو؟ الدار بيضاء البحر، الدار بيضاء البحر. فين غنمشيو؟ غنمشيو هذا للجبهه بحال اخي محمد. عاد كندرك فيه هذاك هذاك. ديال الجبهه. اليوم مادام عندي غادي نركب على اليخت، اليوم غادي نركب الشوبه اليوم الرومانسيه فهمتوني على العماله ولا ولا اليخت اللي شتي البارح اللي في مارينا راه ماشي هو اليخت اللي غنمشيو ليه دابا. ماشي مشكل. ياسين بغى يركبني في اليخت البارح ديال مارينا، مشينا لمارينا وقال لي يلا. قالت لي ما فيكش الثقه تقدر في اي مشينا لحظه لمارينا تدخلني وترميني في البحر وانا ولكن ما اليوم كنعرفش نعوم. دابا اول تبحيره لينا النهار اللي جينا. لا غنطرقوها. طلع ماما كتخاف، ما كتبغيش تركب قدام ياسين القدام. كتقول لي لا ماما ما كتبغيش تركب مع ياسين القدام. الا كان زعما الطريق اللي فيها الجبال ما كتبغيش تركب. وقفنا خير البلاد المغرب. كده هات اختي وقفنا في الطريق خير المغرب. بعدا احسن حاجه هما ملي يجيو الشمال تبرعوا ليا كرموس. عندهم الكرموس واعر حتى يدير البلاصه ديالو، واخا هذا راه ماشي بلاصتكم، هذا كتقداو ياك مكناس، ولكن قاصح. هذا هو المشكله، عندهم منه شي حاجه. عندك قناه في يوتيوب؟ مزيان الله يسهل عليك. تلاقيت مع واحد عاد شات بنات، تلاقيت مع هاد المتتبعه عفاف بلوغ. تحيه كبيره ليك، الله يحفظك ليا. الله ينور. تتسنى عطيني ميكا نعزل شويه خوخ. هو قاصح الصراحه. وخديت الكرموس. الجبهه مدينه الجبهه. صراحه زوينه البلاد وفيها الحوت موجود. الا جيتوا لهنا ضروري تاكلوا الحوت، فيها الحوت موجود والثمن رخيص بزاف على الفنادق. الا جيتوا هنا غتبرعوا الحوت البنات. عرفتي تخيلوا كيلو ديال الحوت منوع، كروفيت، كالامار، رويال، واي حوت بغيتو، الصول، الميرنا، اي حوت بغيتو بالشوايه ديالو بالخبز ديالو بكلشي ديالو ب 160 درهم للكيلو. والله حتى رخيص. الثمن مناسب. انا غنوريكم تقريبا شحال غناكلوا. نقول علاش كنوريكم شحال كناكلوا، حيت البنات اللي كيسولوني في الكومونتيرات عارف الكوتر قول لنا بشحال كليتي، فين كليتي، الى بلاصه فين مشيتي. كنجيو الشمال ما كنعرفوش فين نمشيو ندورو، يعني هادشي علاش كنصور مع البنات.
وعاد غادي نهبطوا نمشيو نبركوها، نمشيو للباطون ان شاء الله، نمشيو للجزيره. حق انا اول مره غنجي نجيبها، ما عرفتش كي داير شويه ستيل اش كيدير. كنلقى لهم في كرموس الغدان. دابا انا شريت الكرموس يوريتكم، ولقيت ياتي تا واش الكرموس نزل، قال لي انت ما عرفتيش شري الكرموس ديالي حتى من الكرموس ديالي. وماما ديما ما كتجيش مني انا، كتجي من ياسين. قالت الكرموس ديالي اللي جاب ياسين احسن من الكرموس اللي جبت انايا. لا هذا معسل هذا معسل. طالقه ياسين وماما عليا. هذا معسل، هذا الكرموس ديالي هذا. يا الله باش تعرفوا كتكذبوا. هذا الكرموس ديالي هذا، والله حتى ديالي الكرموس هذا. وريني شويه باش تعرفوا كذابين. دابا انا الكرموس ديالي ياسين ما جبتوش. لا ما خلطناش والله، حتى ديالي كله هذا. باش كرموس واحد اخر هذا ديالي، هذا راه الكرموس ديالي. قال لك هذا هو المعسل الزوين وراه ديالي. قولبتك يا ياسين، قولبتك واعر الكرموس. الكرموس شامل ورخيص على ياسين. جاب غير ب 10 دراهم، انا شفت ب 15 درهم، ولكن واخا 15 راه رخيص بزاف. عرفتي ياخذ السردين، كنقول ليه بلاش، قال لك لا منو نعواج. قال لي هذا شنو هو ياسين؟ السردين وشنو؟ ماشي السردين هذا. السردين لا نشوفو. السردين ديال البلاد. ماما السردين هذا. السردين ديال الجبل كيجي الجبهه واخا. هذا السردين ديال الجبهه، هادو الجبهه هاد السردين. نحيدو الجبهه. ماما هو الخل. احتقرتي الناس ديال الجبهه، قلتي لي ما عندناش الخل. حضرناه شك ضربتي السردين الاولى والضربه الثانيه. بناتي الا جيتو ضروري تاكلوا السردين، عندهم بنين بزاف، احسن من ديال المضيق ياك. كتاخذي بعدا الحوت اللي بغيتي. حنا خدينا غير الكروفيت والكالامار، واحد اللعيبه صغيره هذه ما عرفتش شنو تيقولوا لها. شنو تيقولوا لها ياسين؟ شنو تيقولوا هذيك الحوت هذيك خدينا؟ هذا الشوبيتو. شنو سميتو؟ هذا فيه بحال واحد البحر. هذا يجي واحد الناط للدار. يلا صحتكم البنات، ناكلوا هذا الشيء، نتلاقى معكم حتى نتوما بصحتكم اللي كيتوحم. وزائد حتى هذا جوج 3 الصينيات معاملين بالحوت تقريبا غنخلصوا ياسين. شحال غنخلصوا؟ ما كملش 300 درهم ياك، ما كملش 300 درهم البنات. وغير الفند الحوت جديد، الحوت البارح غلا غير الكالامار الكروفيت بحال البارح داونا شويه الحوت خدينا هنا كتشمعي الحوت وغير بلاش فابور والله الا وجديد. ريحه البحر كتشمي البنات. خدينا البنات. كي جاكم الغدا ياسين؟ يا سلام. والثمن رخيص صراحه. انا عارفه من شحال هذه مني. ياسين عارف هاد البلاصه الطرقان. وياه. ودابا جينا باش نركبوا هنايا في هذا الباطو. كيدورك الدوره كبيره ب 150 درهم. قد ما كنتو نتوما في شحال من واحد في العائله خليتيه يقرب حدانا ونطلعوا. كيدخلكم الجزيره يا اختي نمشيو. يا المهم تيواه. شناوا ماما شناوا؟ الله يعاونك اخي محمد. الله يرحم باباكم. السلامه. باغي نعيش مع وليدي. قالت لي ماما شو وليدي زينا بشويه الله يرحم لك الوالدين. غطيح في البحر تغرق. شدني انا زوينه. هذا صحاب راس اللعب. شفتوا انا الدنيا كي دايره. باقا نعيط لك. شي زوين. اجي لي بالصور. كتقيس اجي برك ناري اختي الخلع ما تبرك كي دايره. الا جيتوا هنا ضروري البنات تركبوا في هذا الباطو، ضروري. المتعه كامله كاينه هنا في هذا الباطو والله صراحه شي حاجه اللي زوينه. وركبوا عاد الدري هذا ظريف، حسب لهم 150 درهم. بشحال حسبتي من حدايا؟ 300 درهم. لا مسكين ظريف، الدراري كيتلاحوا من هنايا. باي حنا غادي لاوروبا. اوه شو الدراري يتلاحوا. والدولفين غينقز عندنا.
كولر فيديو ياك دايرين فيديو وصافي جلسوا كوتر خلينا نستمتعوا واش نبقاو مصورين وصافي راه فيديوناتكم شو الدنيا كي دايره هنا البنات محمد نصور لكم من هنا هذاك تقلب التليفون شو الناس فين عايشين يا ياسين راه من فوق الدنيا هنا واعره دخلوا هاد المغاره هادي كيدخلكم ليها واو شي حاجه اللي زوينه واو واعره بزاف شوفوا كي دايره كيدوركم فيها كامله واو عرفتي واحد المنظر واعر بزاف انا صورت لكم باش نتوما تشوفوا بحال تحسوا راسكم معانا والله حتى واحد المنظر خطير منظر زوين واعر بزاف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا التليفون سبحانك ربنا وإليك المصير شو شكرا لك بزاف عرفتي درنا واحد الدوره زوينه مسكين سبحان الله العظيم ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا صراحه المنظر واعر ديال بصح صراحة غزال كتنسى الدنيا وكتنسى كل شيء. انا صافي 2 عام ما جيت المغرب ما جي المغرب دابا نجي نشوف مناظر ديال بلادي ما نخليهم فهمتيني هذا هو اللي كاين صراحه داكشي واعر وجيتي وتراجعت لك في الخوا ودارت لك في الخوا صافي البحر راه غارق عرفتي شحال غارق غير 24 متر صافي تقدر تنتحر اللي من الدنيا يجي هنا انت انا ركبت في هذا الكرسي صوري ما دابا ماشي مع اتاي من الدار دير الوسط قال لك والو صرف اتاي انت غتطلق اتاي غير تطلق انا شاده وجهي لا يولي طيح لك التليفون جلس هاتي يا تيجي من اتاي شوف تاريخ انا ما بغيناش شاتي حرك هاي كلشي بدي كيسانو اريح اوه اتاي باقي سخون باقي الحاج مسخون انت كتشربي اتاي وسط البحر والله انت باقي وقولي سيبك ما نبرعكش قولي نسيبك ما كيشوفك ياسين كي جاتك القعده في البحر ها القعده في البحر البركه في البحر قاعده بالبحر اه البركه بالبحر مزيانه والقاعده تاعي سلام على رسول الله إلى عاشا سيدنا محمد الله معاش عليك ماما راه كتدعي مع البحر يا ربي شرف يرجع معنا البنات عاودنا تلاقينا عاوتاني قلت لها راني غاديه للجبهه هي كانت غاديه لواد قلت لها الجبهه زوينه ويجي والله تمشي معاكم دينا الكرموس تلاقينا عند مول الكرموس لا صورتك تلاقينا عند الكرموس ودابا تلاقينا عاوتاني في الباطر ركبنا مع بعضياتنا ملي كنا راكبين تلاقينا عاوتاني صراحه دوزنا هذاك الشيء زويون داك الشيء واعر صراحه دازت واعره المتعه البنات اللي بغات تجي تمتع مع راساتها
وبغات تفوج تشي لهنا التفويجه ديال القلب. وحق الله انا فرحانه انني تلاقيت مع اختي عفاف بلوك. البنات نخلي لكم صندوق، نخلي لكم قناه صندوق، دخلوا عندنا ديروا عفاف بلوك وقولوا حنا جينا من عند كوثر كامل يديروا لها وشو عفاكم البنات سيروا عندها. والله الا انسانه ظريفه عرفتي دوزنا مع هذا النهار هذا واعر. الله يحفظك ليا، الله ينورك، الله يسهل عليك، الله يحفظك ليا. بعدا راجلي تصاحب مع راجلها راه راجلك ما كيفاش راه نضرب لكم عليهم. شوفوا تصاحبوا راه ما مجمع كيتحتوا لما تصاحبوا ديال بصح. انا اش كيبان قلت لها جايه دابا عندي الكونجي غنبان معاك. ايوا راني فرحانه من الصراحه. الا جيتوا الشمال زوج جبهه خصكم ضروري تزوروها، مناظر واعرين فيها بلاصه واعره كتمتعي وكتحسي براسك خرجتي. الا قلتي لي سميتها عفاف مشينا لكابونيغرو وركبنا في ديك الباطو يلاه ركبت ليهم ونزلوا لا ويلي ركبنا في هذاك تاع 60 درهم. هذاك ما زوينش وانا ركبت تقلب هذا الصقع ركبت وبالي كي دايره لي ونزلوني بديت نغوت. لا قالوا لي بنتي حنا كنا نركبوا ناس هذا الباطو. قالوا هذا الباطو اللي ركبنا فيه دابا قالوا لنا في مارينا 1700 درهم. قالنا نقدر نخليوه لكم ب 1500 درهم. وبحال هذا الباطو ها هو جينا ركبنا فيه 150 درهم. قال لنا 1000 وشي حاجه. وهنا بعدا عندك فين كدوري كتمتعي كتشوفي الجبال كتشوفي تما راه ما عندك ما تشوفي غير البحر وصافي. نفسه صراحه هنايا ب 150 درهم وعندهم الحوت جي تبرعي ليا حوت ديال بصح. الحوت عرفتي ديك النهار في مضيق راه شويه كيلو 300 درهم. لا هنا تتبرعي 300 درهم. هنا راه تعز لي الكيلو تعز لي داكشي اللي بغيتي الكيلو كيقليو لك. تمشي نبردو ناخذ شي كلاص نبردو خليها حتى ماما قالت لي نمشي وقالت ماما صافي تنكملوا معكم في المضيق نمشي ندور شويه في المضيق ونتلاقى معكم. انا نخلي لكم قناه ديال مرحبا بكم. دخلوا عندها البنات. عجزت شويه. لا غتعاودي بالتصور هذاك في النفس شويه. يلا شكرا. من بعد دزنا التارغه. هذه التارغه شربنا في واحد القهوه هنايا في التارغه قدام البحر سميتها شنو سميتها نجم البحر زوينه. مشينا نديرو فيها الكوتي. خدينا اختي تمشى وجبيه لي كاس كبير ديالكم. خديت انا الكريب كل واحد شنو خدا صافي. الله عرفتي شنو زوينه هنايا الدنيا. عندهم واحد القهوه واعره البنات واعره. سورينا كريب بالبنان. الكريب ديالي الله يرحم لك الوالدين حنا ما فارقين. الا انت ما بغيتيش بنان حيد يدك قلنا لك كذا. لا ولدي عطيني البنان. ايوا هكا شكون ياخذ العصا؟ خذت ايه ناري قرقريتو يا ناري. كيعجبني انا هاد القهوه ديالهم كتكون ناضي كناضي ايوا كلشي تما ايوا عرفتي هاد القهوه نصور لكم ما فتي راه واعره كلها مصايبينها غير بالعود. وعندهم الماكله عندهم زوينه. شفنا الناس واكلين حنا ما قدرناش ناكلوا. احسن حاجه هو الحوت. عرفتي كروفيت رويه الواحد. عرفتي واحد الناس خايدين حدانا لي باط البنات. عرفتي لي باط حامر بالحوت ما بغاتش قلب هذا الشيء. الحوت ولكن ناتورال كتشمي فيه ريحه البحر. عندهم الدنيا هنا زوينه الصراحه كتمتع الواحد يخرج. خد غير نورمال. واحد شاطر. دابا شكون القهوه اللي زوينه ديالك ولا القهوه اللي هنا اللي زوينه؟ اللي ما كاينش بحالها. كاين بحال والله ما كاين بحالها. قال لك احسن قهوه هو ديالو هو. شكون فكر العروسه؟ والله قسما بالله لا واعر. عندك اللي كتشرب السوسه واو مزيان بنان. فيها حتى شي ماضي. ما كان بنان انا ما كلاش. وكليت وليدي الله يلعن لكم بلاتي البنات اختي تناكل كما قلت لكم ضروري وتريح ترى ديالي هذيك. هذه بسباس هذه البنات شهيتها وكنت والله تنذوق. غندوقو حنا الاول نقول لك. دابا انت درتي كروفيطه ماما كروفيطه واش هذاك شويه كيتشوب. اليوم مريتي مسكينه كتوحم خليها. وين الحميشه ديالي ويلي كاين واشتي. لا عليك انا وليدي داك الشيء ديالي كامل. خلينا نقيس انا نذوق. عرفتي عجبتني كياكلوها الناس هاوني حنا بنينه ياك مليح. واخا ما فينا ما ناكل غناكل واش غندير. وانت مريحك شي تاع انا راسي قلت ما بغيتو قلنا غنعاونوا قالوا لك ما باغيش ياكلوا. ماشي كيقولوا لنا بعد منا منا صدق ونمشي معاه. وهذه درت قدام ماما واش نجيب وحده؟ قولي واش وحده؟ بنتي جيبي بصح بوشي طلع خليهم تمشيو نبداو نصرفوا.